من أراد الرزق الواسع وسعة العيش ورغد العيش فليكثر من سبحان الله وبحمده، فهذا هو مفتاح الرزق. فإذا الله أعطاك نعمة وأعطاك خير ونصرك ومكنك ورفع اسمك وذكرك وشرح صدرك وقضى حوائجك، فالثناء على الله أن تقول سبحان الله وبحمده، سبحان الله وبحمده. لذلك آخر ما كان الرسول صلى الله عليه وسلم يردد قبل وفاته سبحان الله وبحمده، سبحان الله وبحمده. ولقد نعلم أنه ليضيق صدرك بما يقول، فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. إذا ضاقت عليك الدنيا وآذاك الأعداء وتسلط عليك المتنمرون والمؤذون، سبحان الله وبحمده وصل، الجأ إلى الله سبحانه وتعالى يكفيكهم سبحانه وتعالى.